النهارده نيابة أمن الدولة العليا استدعت المهندس ممدوح حمزة والناشط السياسي رامي شعث للتحقيق معاهم في بلاغ كان تم تقديمه للنائب العام، وأحاله النائب العام لنيابة أمن الدولة العليا بيتهمهم بالتحريض على الآتي: على العصيان المدني وإثارة الفوضى الخلاقة في البلاد وضرب الاقتصاد القومي. والبلاغ تضمن فيديوهات وتسجيلات صوتية ادعى البلاغ انها بتدل على مؤامرة لإسقاط الدولة المصرية. احنا معانا على التليفون الأستاذة راجية عمران المحامية. مساء الخير. مساء الخير يا ريم. اهلا بيكي. انا بس عايزه اصحح معلومه ان النهارده رامي شعث فقط اللي حضر في تحقيق امن الدوله، هو راح طواعيه، يعني هو اللي راح، ما جالوش استدعاء. دكتور ممدوح حمزه حاليا ما زال خارج البلاد، ويعني لغايه وقتنا هذا ما جالوش استدعاء رسمي يعني. طيب يعني عشان يبقى المشاهدين عارفين الصوره كامله. طيب يعني لا الدكتور ممدوح حمزه ولا رامي شعث توجه لهم استدعاء رسمي؟ لا، رامي يعني احنا طبعا عرفنا زي ما كل الناس عرفت ان في تسجيلات تم تسريبها على مواقع الانترنت، وفي بلاغات اتقدمت من 22 بلاغ تقريبا من مواطنين شرفاء، ابرزهم جماعه بتسمي نفسها جماعه الاخوان المصريين، وهي بتضم 10 مجموعات او ائتلافات، منها حزب 11 فبراير وائتلاف روكسي ومجموعات اخرى يعني. والنائب العام حول جميع البلاغات الى نيابه امن الدوله، واحنا رحنا نسال، يعني كنا عايزين نعرف لو مين الاسماء اللي مدرجه في البلاغ، فعرفنا بصفتنا محامين رامي شعث، عرفنا ان هو من الاسماء، وطلبوا مننا بصفه يعني ان هو يستحسن ان هو يحضر بدل ما نبعت له استدعاء وكده. فهو رامي قرر من نفسه ان هو يروح، لان هو ما عندوش حاجه يخبيها، وهو وصوله النهارده قدام نيابه امن الدوله كان للتحقيق معاه ولا لسماع اقواله للاستدلال يعني كمتهم؟ هو احنا اول ما التحقيق اتفتح، وكيل نيابه قال يعني، واتكتب ده في المحضر، يسأل على سبيل الاستدلال. وفعلا التحقيق كان ماشي كده، ما كانش فيه اي الاسئله التقليديه، ما قولك في الاتهام الموجه لك، ما كانش اي حاجه كده. وبعدين في اخر التحقيق طبعا سمعنا التسجيلات اللي هي كانت اتنشرت على النت وكده، وسمعنا، ورامي حدد ايه الاجزاء اللي هي متفبركه وايه الاجزاء اللي هي مش صوته اصلا. وقدمنا طلباتنا ان احنا قدمنا زي تقرير فني على CD، وهنقدم تقرير مكتوب، وهو في ندب يعني خبير صوت من جهه نيابه امن الدوله، وهو رامي رايح له بكره عشان يبقى فيه برضه تقرير معتمد. ولكن فوجئنا في اخر كل ده ان بيتوجه اتهامين لرامي، منهم التحريض على تعطيل احدى مرافق الدوله، والتحريض لموظفين عموميين لعدم تأدية وظيفتهم، يعني بما معناه التحريض على الإضراب. طيب هو في القانون المصري في حاجه اسمها التحريض على الاضراب، يعني مش المفروض ان الاضراب حق مكفول؟ لا، تحريض على الاضراب لا، بس ممكن تبقى هي كلمه التعطيل او ان منعا يعني، بس ده في كلام اصلا قانونا في الموضوع ده، لان في من المواد قانون العقوبات اللي هي مستخدمه يعني في الاتهامات دي اصلا تم نسخها باحكام محكمه النقض يعني. واحنا لو الموضوع ده يعني احيل الى المحكمه، وانا استبعد ذلك جدا، يعني القضيه دي كلها قضيه سياسيه، ومعروف ان هي موجهه للثوار والنشطاء ومن يساندوا الثوره لتشويه صورتهم وتشويه صوره الثوره وتشويه فكره الاضراب اللي هو دائما سلمي ووسيله سلميه للاحتجاج، ولا يعني يهدف الى اسقاط الدوله او تفكيك الدوله كما يزعم. طيب وحتى الان الدكتور ممدوح حمزه ما فيش اي يعني تطورات فيما يخصه، ولا في اي اتهامات موجهه ضده، ولا في اي استدعاء رسمي؟ ما اعرفش، لان انا مش من الفريق بتاع دكتور حمزه، بس اللي انا عارفاه ان هو دكتور حمزه نفسه قدم بلاغات. طيب احنا على العموم معانا الدكتور ممدوح حمزه شخصيا. انا بشكرك شكرا جزيلا استاذه راجية عمران. دكتور ممدوح مساء الخير. اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. ازيك يا استاذ ريم هانم؟ الحمد لله بخير نحمد ربنا. دكتور ممدوح، يعني اخر التطورات، اخر مره حضرتك كنت معانا على التليفون اكدت لنا انه هيجرى تحليل فني بمعرفه يعني مهندس صوت شهير فيما يخص التسجيلات الصوتيه، وبناء عليه هتاخد الخطوات التاليه. ايه اللي حصل بالظبط؟
التقرير اللي انا كلفت بيه واحد بتاع صوتيات ده هيقدم فقط لو استدعيت يعني للنيابه. انما في حوالي 7 أو 8 مهندسين صوت عملوا دراسات وبلغوني بيها، انا بصراحه ما اعرفهمش يعني، ونزلوها او بينزلوها فيديوهات على اليوتيوب بنفس الطريقه بتشرح التزوير تم ازاي. يعني التزوير تم بان هناك عدد كبير من المقاطع قص ولزق، وده بيبان من الباك جراوند والايكو ساوند بتاع الاوضه. ادي واحد. نمره يعني الصوت المحيط في المكان اللي بيتم فيه التسجيل ده يعني الفرق بيكتشف من هنا. زائد ان التسجيل مش في مكان واحد، في عده اماكن متفرقه. زائد ان في كلمات بتضاف بصوت مختلف عن الصوت بتاع سياق الكلام. زائد التايم الوقت بتاعه كان بيذكر فيه ان يقدموا طلب لتغيير الملط مشي من 5 اشهر. زائد ان مثلا في مقطع في الاول اقفلوا التليفونات يا اولاد، وفي نفس الوقت التليفونات عماله ترن طول التسجيل، فواضح الجزء اللي هو قفل التليفونات ليس له علاقه ببقيه السياق الحديث. يعني التزوير وتزوير بدائي، تزوير اهالي. والنهارده عرفنا من المحامين اللي كانوا هناك اللي مقدمين الكلام ده ابناء مبارك. طيب يعني. فدكتور ممدوح، لكن يعني قانونا حضرتك مش هتتقدم باي من التحليلات الفنيه دي الا في حاله استدعائك رسميا اللي هو ما حصلش لحد النهارده. انما احنا عاملين بقى طبعا في 3 نوعيات من القضايا. في قضيه اسمها جنايه تصنت واستماع، دي جنايه فبتتعمل فيها قضايا، وفي عمل فيها بلاغات يعني. وفي واحده اسمها تزوير وده اتعمل بيها. وفي تشهير، يعني كل قناه فضائيه او تلفزيونيه. طيب القضايا او البلاغات دي مقدمه ضد مين يا دكتور؟ ما انا بقول لك اهو، انا القضايا بتاعت التشهير والسب والقذف متقدمه لكل واحد نشر. يعني موقع راست اول ما نشر، موقع اخوان تيوب تاني نشر. لو في قناه فضائيه نشرت هذا قبل ما تتاكد بالطبع انه مزور عليها قضيه. حتى اصحابي حتى اصحابي ما يزعلوش مني، حتى اصحابي في الاعلام، يعني كل القنوات الفضائيه اللي نزلت الشريط ده واخد بالك عليها قضيه سب وقذف وتشهير. طيب والتزوير والتصنت والاستماع ده متقدم في حاجه اسمها جرائم النت. لا متقدم ضد مين؟ ضد الموقع اللي عمل كده. تمام. لكن هم النت، هي النت الداخليه المسؤوله تجيب الراجل ده من قفاه. تمام. دلوقتي العيال الصراصير والفيران دي يجيبوه من قفاهم، دي شغلتهم. طيب حضرتك راجع امتى بالسلامه يا دكتور؟ خدي بالك يا استاذ ريم، ده اسمها جريمه. مفهوم. جريمه واللي عملها مستتر زي الصرصار. طيب جبان مش قادر يدفع لك انا اللي عملت كده. انا اكتشفت مخرب مصر عشان ياخد قلاده النيل. انما ده ونزوي الداخليه هتجيبه من قفاه. طيب وعليه جريمه دي فيها سجن على حضرتك راجع امتى بالسلامه؟ انا راجع يوم الجمعه باذن الله ان شاء الله. انا بشكرك شكرا جزيلا دكتور ممدوح حمزه، الامين العام للمجلس الوطني والاستشاري الهندسي المعروف.